اليوم سنثبت لكم حقيقة السلقلقي العميل البريطاني فتى بريطانيا المدلل السلقلقي ياسر الخبيث، الذي فتحت له بريطانيا قناتين، وفتحت له هيئة خدام المهدي، وفتحت له هيئات أخرى، وجعلته يتحكم هنا وهناك في قنوات بعد أن خرج منفردا وحيدا من الكويت. شاهدوا معي المقطع الأول لهذا السلقلقي. ها هو وهو واقف في حفل رقص، يطبرون بسيوفهم وهو يترقص بسكينه في يديه كما ترى الآن. هل هذا يصلح أن يكون رجل دين أم شبيح بلطجي؟ وهل آل البيت كانوا يفعلون مثل هذه البدع والخرافات؟ والآن هذه سيارة إسعاف بريطانية وقفت خصيصا لهم كي ينتهوا من التطبير، وهو طبيب بريطاني يدخل إليهم ليساندهم. فلماذا لم تصنف بريطانيا هذا إرهابا؟ لماذا بريطانيا تتستر عليهم؟ لماذا لا يستطيع الصحفي بريطاني الدخول إليهم وتصوير مثل هذه المشاهد وهذه الأعمال الدموية؟ هذا يظهر للجميع عمالة هذا الخبيث وطاقمه ومن يعاونه، محاولة بريطانية للإفساد في دين الإسلام الحنيف. بعد أن رأينا سيارة الإسعاف وهذا الطبيب البريطاني الذي أتى ليساند هذا السلقلقي وطاقم قناة فدك، ولم يستطع صحفي الدخول أو ينكر أحد، لأنه مسلط هذا السلقلقي مسلط من قبل السلطات البريطانية للطعن في دين الإسلام. سنرى المقطع الثاني معنا وهو واقف ومن حوله يطبرون والدماء تسيل، وهو واقف لا يوجد عليه إلا شيء يسير من الدماء، لأنه لا يفعل مثل هذه الأفعال، يضحك على هؤلاء الصبيان فقط. شاهد رؤوسهم وثيابهم مليئة بالدماء وهو ما عليه شيء، ممثل خبيث قبحه الله. حتى في بكائه يتصنع ويخرج أصوات لا تخرج من رجل أبدا. يعني الفيديو الذي ستراه الآن لو أنا عرضت صوت فقط، جميع من يستمع سيقولون هذه صوت امرأة، وليست امرأة طبيعية، امرأة كما ستروا. ليس بصوت رجل أبدا، ليس بصوت، وكأنه امرأة تحب المتعة عندهم، ليس بصوت رجل يخرج هذه الأصوات وهذه الحركات أبدا. عميل بريطاني. حتى الأطفال لم تسلم من الشعائر الوثنية التي يفعلها السلقلقي ياسر الخبيث. سترون الآن وهو يرفع طفل ويرفعه إلى السماء وينادي ويقول يا حسين، يرفع الطفل إلى السماء وينادي وكأن الحسين هو الذي في السماء، هو يعبد الحسين. وانظروا حتى الأطفال لم تسلم أن يخيفوهم وأن يرعبوهم بهذه الشعائر الوثنية. بدل الدموع دما والله لو نبكي دم انطلي يا حسين. أثبتنا لكم أن هذا العميل البريطاني أتت به بريطانيا من أجل تشويه صورة الإسلام العظيم، وأخرجته من الكويت وجعلت له قناتين كما بينا، وهيئة وأموال وأفلام، يقوم بعمل أفلام الآن. وهذا السلقلقي قناته ما هي إلا مليئة بالسب في أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، اتهام زوجات النبي صلى الله عليه وسلم بالزنا عياذا بالله، الغلو والشرك بالله تبارك وتعالى. فقناته مليئة بالطعن والسب والقذف في الصحابة وأزواج النبي صلى الله عليه وسلم. ونحن نتحداه، لماذا لم يخرج في سلسلة حول تحريفات الكتاب المقدس؟ لماذا لم يخرج؟ لا أريد كلمة يعني يتكلم كلمة دقيقة أو دقيقتين عن تحريف الكتاب المقدس، لا، سلسلة
كما يقول أن الإسلام زور ويعمل سلاسل بذلك، لماذا لم يقوم بسلسلة حول تحريف الكتاب المقدس؟ بريطانيا تمنعه. لماذا لم يقوم بسلسلة في إثبات أن المسيح رسول من عند الله تبارك وتعالى وليس إله كما يزعم النصارى، ويقوم بعمل سلسلة؟ لا يستطيع. بريطانيا تمنعه من ذلك، فقط صرحت له أن تسب في الصحابة وتسب في أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. عميل بريطاني قذر.